السلام عليكم. اليوم ان شاء الله نعملو كيكة ديال المقله سهلة ولذيذه واللي ما عندهاش الفران. بيضة وحده، 3 ملاعق ديال السكر، 3 ملاعق ديال الزيت، 3 ملاعق ديال الحليب، 3 ملاعق ديال الكاكاو، 4 ملعقة فانيلا بودره، 3 ملاعق كبيرة ديال الدقيق، وخماره ديال الحلوى. نخلطوا المكونات، عملوها في النار لمدة 5 ديال الدقائق، غطيوها وندهنوها بالدانون شوكولا، وبغيتي تزوقها بالكركاع باللوز اللي عجبك. يلا بالصحة والراحة.